على سيدنا نبينا وشبيبنا حبيبنا مولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويشفي صدور قوم مؤمنين وشفاء لما في الصدور. يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء رحمة للمؤمنين وإذا مرضت فهو يشفي كل الذين آمنوا هدى وشفاء. بسم الله الرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم مالك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المستوى الغفار القهار الوهاب الرزاق فتاه العالم القابض فتاه العالم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحافظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل الكيول دين العلي الحميد المحسن المبدئ المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر ظاهر الباطن العالي المتعالي البر التواب المنعم المتكم العفو الروح الملك الملك ذو الجلال والإكرام الرب المقسط الجميع الغني المغني المانع الضار النافع في النور الحديد البديع الباقي الأرش الرشد الصبور. শেষ কর, বন্ধ করো। এই যে হাত